السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير حبابي ومتابعين تاوعي. ارواحوا نحكي لكم التبهديله نتاع النهار اليوم. المهم انا صراحة حشمت في بلاصة حبيبتي، هذه حكايتها حكيتها لي وجيت انا نحكي لكم فيها. المهم حباباتي، هذه حبيبتي تعرفت على واحد classe زعما وحطه زعما ناويها الحلال، يتفاهموا باه يتلاقاو في كاش كافيتيريا ولا كاش بلاصة شابه، يشربوا كيف كيف وياكلوا كيف كيف كاش حاجة. المهم راحوا كيف كيف وتلاقاو وشربوا وقعدوا. وفي هذيك الملاقاة يعني حكى لها قالها باللي نجي الاسبوع القادم باش نخطبك وناويك الحلال. المهم هذيك الطفلة حبيبتي حاشاكم وحاشا قدركم جاتها على الميحاض نتاع 2000 حاشاكم باش تخرج تروح لها. هيا راحت، كي راحت وهي خارجه شافت يعني كي خرجت وجات باش تولي لبلاصتها تقعد، شافتو باللي يخرب في ال sac نتاعها. هذه هي حباباتي. ايا سقساتو قالت له علاش زعما يعني راك تقيس في sac تي وتحارب فيها زعما واش كاين؟ قالها صبتها برك مفتوحة، هي بلعتها وعدلتها وغلقتها وخليتها. هذه هي بنات. مالا ايا وما قاعدين قعدوا قعدة شابه نهار مليح. المهم كما قلت لكم البنات نكملوا حكايتنا. جات وصلت العشية راح داها لدارهم، عفوا داها للدار نتاعهم وصاي. ايا ومن بعد هي راحت طلعت للدار. كي طلعت للدار جات تشوف في هذيك ال sac نتاعها، يعني تشوف فيه 100 mille تاعها ما صابتهاش، parce que كانت عندها 100 mille ما صابتهاش. ايا قلت لكم ما صابتهاش. ايا راحت directement تفكرت هذاك باللي هو اللي مس ال sac تاعها، عيطت له direct قالت له اي يا قالت له ايه انت خاين وانت يا سراق وانت موسخ وجيعان. المهم كل الفاظ كاع تاع الشتيمة وتاع الاهانات قالتهم له، parce que كانت كي شفت هذاك الموقف تاكدت باللي هو صاي هو اللي يداها. ايا مهم ما خلاتلوش، قالت له يا الجيعان. المهم يا البنات راكم تعرفوا حنا كي نكونوا زعفانين ايا هي شوية كملت المكالمة ديالها، دخلت عليها يماها ال chambre ديالها، قالت لها يا بنتي 100 mille انا ديتها parce que جا الدوار يبيع في البلاستيك والباسينات وهاد الصوالح، ايا شريت عليها والصرف نتاعك حكمية. او هذيك الطفلة حبيبتي انخلعت. المهم البنات انخلعت، قالت لك يا يما انا ما نكذبش عليكم في بلاصتها حشمت parce que ما خلاتلوش، فهمتوني ما خلاتلوش. ايا قالت لها ايه هيا عيط لها، ايا عيط لها قالها ايه، قالها هبطي تشوفي لتحت باش تدي هذيك دراهم نتاعك. قالت لها قالت له لا ما نقدرش، قالت له ما نقدرش نهبط، ايا خليها لي في الحانوت اللي راهي من تحت وانا نجي نرفدها. ايا هبطت البنات، كي هبطت لقات 3 mille، يعني 300,000. ومن بعد حشمت، ما نكذبش عليكم انا في بلاصتها انا صراحة هي كانت متسرعة وحكمت المهم هذه هي البنات الحكاية نتاع اليوم. كيما تشوفوا البنات هنا، عفوا سمحولي، هنا كان الموقف نتاعها جد محرج صراحة، سمحولي على العياط تاع انا déjà في بلاصتها حشمت. ايا ومن بعد قالت لك انا لو كان غير كنت بليغة وما تصراليش هذا الموقف خاطش بزاف. ومن بعد قالت لك يا درا يجي يخطبني ولا لا. انا واش نقول لكم، اعطيوني رايكم. هذه هي البنات، هذه هي الحكاية نتاع نهار اليوم، ان شاء الله تعجبكم واعطوني اراءاتكم عفوا وتعليقاتكم، نشوفوا الراي نتاعكم في الحكاية ونقول لكم بسلامه. ما تنساوش like واشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد.